السلام عليكم. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم ما تنساوش ليا ديك لايك وكومونتير وبارطاجيو مع صحابكم. يلا ما نطوش عليكم بزاف، نكملوا. المهم الخوت، رجعت لبلاصتي وشديت السون بالتليفون حتى وصلت ديك 8. صونا لي التليفون ولقيت نفس النمرة. قال لي الوليد راه الطيارة موجودة، سير راه كيتسناك البيلوت. قلت لي صافي. المهم فاقت نرجس، قلت لها يلا سيري غسلي وجهك الحبيبه ديالي ولبسي حوايجك غنمشيو للمطار. قالت لي صافي. مشيت لحدا الباب ديال البيت ديال ماركو. قلت لي يلا سير تلبس راه غنمشيو. قال لي اوكي. المهم لبسنا وشربنا القهوه وصيفط ماركو يشوف شي طاكسي يجيبو لهنا باش نمشيو. داكشي اللي دار. مشاو بقينا انا ونرجس بقينا على الرومانسيه حتى عيط علينا وخرجنا وحطينا حوايجنا وشدينا الطريق للمطار. وانا الطريق كامله ومعنق نرجس وكنبوس فيها وحتى هي كتبوس فيا. المهم الرومانسيه الخوت. المهم وصلنا للمطار ولقينا واحد الراجل هز واحد البلاكه فيها قدام المطار. المهم خلصنا الطاكسي ومشيت عنده. قال لي تبعني. دوزنا من واحد البلاصه كيدوزو فيها غير البرجوازيه. وصلنا للطياره، ميني طياره. المهم دخلنا ناري داكشي بحال ديال الافلام. المهم جلسنا حتى طلعت الطياره وبقينا في الجو. ماركو كيترعد لينا حيت ما عمرو شاف داك المنظر الا في التليفون. جات واحد تيتيزه قرطاسه سربايه في الطياره. قالت لي اشنو حبيت يا سيدي؟ ونرجس غير كتشوف لا نشوف فيها بشي نظره غريبه ولا شي لعيبه بحال هكا. قلت لها شكرا هاد الساعه والو. قالت لماركو اشنو حبيتي؟ قال لها هاد الساعه حبيتك انتي. انا تفرشخت بالضحك. السربايه حمار ولا حنيكاتها ولكن كتبالي مزعوطه حيت ماركو بيدرا وتيتيز. المهم جبد التالي وقال لها والو ما غادي تمشي من هنا حتى تعطيني النمره ولا ما عطيتيهاش ليا غنمشي نقلب الطياره لدي لما. المهم ضحكات وحتى حنا ضحكنا وعطات لي النمره ومشات. قال لي هي هادي كتضحك عليا. قلت لي مالك؟ قال لي كاع ما دارت 06. خريت عليه بالضحك. قلت لي دير +7 وكتب الارقام اللي عطاتك. قال لي صافي. المهم نرجس نعسات حيت ما نعساتش بزاف الليل كامل وهي غادا للطواليط كدارها كرشها وحتى انا عنقتها ونعست. فقت وكنسمع الفلورطاج. قلت اش هادشي واش كنحلم؟ لقيت نرجس باقا ناعسه. يلا بغيت ندور عند ماركو نقول ليه ياك ما جاتك التقيه ولقيتو ما كاينش. مشيت عند ديك البلاصه ديال السربايه لقيتو ولد الحرام سرح ليها الفلورطاج والتعناق. قلت لي الله يمسخك الكلب. السيده حشمات مني. قلت لهم غير عادي جدا. قال لي ماركو وزبده عشيري. قلت لي سير كمل خدمتك ولكن غير بشويه لا تفيقوا لي نرجس. ومشيت وخليتهم كيكملوا. المهم كملت نعاسي. فقت لقيت الليل وقربنا نوصلوا. درت عند نرجس لقيتها شاده التالي وكتضحك كتشوف تصاوري فاش كنت صغير. ودرت عند ماركو لقيتو حاط دريه فوقو وكيطرومانساو. قلت لهم هاي دغيا بغيتو بعضياتكم. قال لي اش غدير والفرماج عشيري. المهم حيدت تالي النرجس. قلت لها كتضحكي عليا؟ جبدات لي حناكي. قالت لي راه الحب ديالي انت نضحك عليك وما نخليش اللي يضحك عليك. قلت لها كنبغيك. حيد ديك اللعيبه على الشرجم باش نطل. لقيت تلج. قلت لماركو راه وصلنا لروسيا. حل حتى هو ديك اللعيبه وبدا كيشوف. قال لي واو. المهم حطات الطياره في المطار وهبطنا. انا هبطت بسلام ونرجس حتى هي. ماركو معاه هبط هز شويه ديال الثلج من الارض وهو ياكلو. جيت بجريه وجمعته بنص. قلت لي علم الله شحال من طياره دازت هنا وانت كتاكل فيه. قال لي مالك انت؟ نرجس كضحك وحتى عشيرة ماركو جديده كضحك. قلت لها ضحكي علم الله شنو كان في داك الفم ديال ماركو وانتي كتفلورطي انتي وياه. جمعات الضحكه. المهم قلت لها انتي خدامه عند الوليد؟ قالت لي قلت لماركو صافي الدريه الا بغيتها تجي معاك جيبها. قال لي صافي. قال لا وجمعت حوايجها وجات معانا. المهم لقينا واحد طرونزيت مرسيدس وركبناها. ناري طرونزيت من داك الشي ماشي بحال ديال المغرب. صراحه روسيا ما فيهاش حتى شي ضو بحال داك الشي ديال لاس فيغاس ولا واشنطن. بحال الصحراء ديال الثلج.
المهم وصلنا للقصر ديال الوليد، دخلنا وخرج عندي خويا ليفاي وخويا الكبير جون. ناري جون كيشبه ليا في الوجه والطوله والقلده وكل شي، تقول انت فوتوكوبي ليا. تبلاصات الطوموبيل قدامهم وخرجت انا كنعنق في خويا الكبير والدموع كيطيحوا ليا، وحتى هو كذلك. قال لي واخيرا تشاوفنا. عنقت خويا الوسطاني ليفاي وقلت لي توحشك. قال لي حتى انا. درت عند ماركو، يلا بغيت نقول لي نعرفك على خوتي، لقيتو كياكل في الثلج عاوتاني. درت عند خوتي قلت لهم انتوما ديناصور اللي جبت معايا ماشي بنادم. المهم ضحكنا وجا قال لي اسمح ليا وعرفتو على خوتي ونارجيس. قلت لهم هذه هي مراتي، تزعطوا فيها حيت نارجيس قرطاسه. وجات هبطات السربايه ديال الطياره. قالوا لي خوتي اشنو كديري هنا، خدمتك في الطياره. قلت لي راه ولات الجيرل فريند ديال عشيري. قال لي في القصر كاين محسن ولاطاي وكل شي. تقلقات ومشات. ماركو عنقها وقال لهم لا هذه اللي بغيت، وصراحه زوينه، المواصفات ديولها بيضة بزاف بزاف، وشعرها وحجبانها حمرين وعينيها زرقين، عندها ثقبة الزين وسنانها نقيين بحال دايره هوليود سمايل، ولاطاي ديالها بلا ما نقول حيت كلشي كاين فيها، وطويل على ماركو بشويه. المهم السيده حمارت عاوتاني. قالوا لها خوتي مرحبا بك، انتي ما بقيتيش خدامه عندنا وليتي من العائله. صافي دخلنا. ناري القصر كبير بزاف ومتسع بزاف، فيه 3 طبقات. المهم مشينا ديريكت لبيت الماكله حيت كاين فيها الوليد والوليمه. دخلنا ولقيت الوليد مصلع وضارب وشم في عنقه ديال السبع، وعينيه زرقين، ما عندوش اللحيه، محيدها وحجبانو كحلين وضارب طوينقات. الوليد تيتيز علينا حنا الخوت، جا عندي وكيبكي. قال لي توحشك ولدي بزاف بزاف. حتى انا كنبكي حيت عرفتو نيه ومسامحو على داك الشي حيت ضروري يكون السبب. قلت لي حتى انا توحشك بزاف بزاف. المهم سلم على نارجيس، قلت لي هذه مراتي المستقبليه. قال لي زوينه تبارك الله. وشاف خوتي ويقول لهم يا قلت لكم تزوجوا في المغرب راه فيها الزين الاصيل. ضحكات نارجيس وقال لها تهلاي في ولدي. قالت لي الله يا ودي راني كنبغيه. سلم على ماركو وقلت لي هذا هو عشيري من الصغر. شاف السربايه وقال لها الوليد انتي ماشي السربايه اللي خدامه في الطياره. قلت لي هي، ولكن دابا تغرمات بعشيري وما بقاش باغي يخليها باقي تخدم، غتمشي معاه. مشى عندها وقال لها انتي وليتي وحده من العائله كما قالوا لي اخوتي. صافي قال لنا الوليد كل واحد يجلس في الطبله، كاينه وليمه دوينه بزاف. وجلسنا وبداو كيجيبوا الخدامه وكيحطوا في الماكله جميع انواع المأكولات والشهيوات كاينه تماك. المهم قصينا وكنضحكوا. كنعاود للوالد وكيعاود لينا على خوتي فاش كانوا صغار واللعيبات، حتى وصلت 12 ونص. كل واحد مشى ينعس، والوالد وجد لينا البيت ديالنا كاملين حيت الجو بارد بزاف، ضروري نتجمعوا. المهم انا ونارجيس ضروري التسخينات كالعاده حيت نارجيس هي الدواء ديال البرد. المهم درنا داكشي اللي على بالكم. ناري الخوت ملي عرفت نارجيس وشحال ديال الولاد كنضيعوا. المهم جا الوالد لقانا يلاه سالينا انا ونارجيس ويلا بغينا ننعسو، وعيط عليا قال لي اجي نقول لك بغيت نهضر معاك. قلت لي صافي انا جاي. قال لي انا كنتسناك في المكتب ديالي. قلت لي اوكي. داكشي اللي درت، لبست حوايجي وبست نارجيس وخرجت. مشيت للمكتب، مشيت عنده قلت لي الوليد ياك لاباس. قال لي جيت نهضر لك على ماماك، عارفك دابا مجروح وعشتي بلا ام، ولكن انا عايش العذاب اكثر منكم حيت انا اللي قتلتها. قلت لي علاش، اشنو السبب اللي خلاك دير هكاك؟ قال لي انا بغيتكم مجموعين وتعيشوا في عائله وحده. قلت لي الله يهديك، ولكن العصبيه ديالك اج فيها السلاح وتقتل الوالده. قال لي كاين واحد السبب واحد اخر هو اللي خلاني ندير هكاك. قلت لي شنو هو؟ قال لي انا فاش كنتعصب هو يصوني لي التليفون ديالو، جاوب الو وكيسمع شي كلام وبرق عينيه. ستالي وبدا كيقول لي اويلي اشنو هادشي كيوقع ليا، اويلي لا. قلت لي مالك الوليد؟ قال لي واحد من عائلتنا مات. قلت لي ويلي شكون هو؟ قال لي خو ماماك، انا كبرت بلا خوتي وعائله ديال ماماك
بحال عائلتي، وخوتها بحال خوتي. المهم انا بقيت معاه ساعه حتى تهدن. قال لي عاوتاني دوك العصابه ديال دليتشرز داروها. قلت لي الوليد غنعاود لك واحد البلان. قال لي عاود. بديت كنعاود ليه القصه ديال عصابه زيد وتصدم. قال لي وحق الرب الا عندك الزهر حيت تبليتي بهادشي ديال العصابات والمافيا، ولهذا علاش بغيت ندخلكم لهاد المجال باش ما تبقاوش غير كيليميني. خاصني نردكم ولاد الشعب. قلت لي اشنو المعمول؟ قال لي خاصنا نطيحوا عصابه دليتشرز. قلت ليه ولكن كيفاش؟ قال لي انا غنوريك الخطه. وراني الخطه وشاركت معاه الراي ديالي ودرنا تعديلات الخطه. قلت لي الوليد عارف باللي بغيتي مصلحتنا، ولكن راه داكشي ما كيمشيش بالعنف، كيمشي بالاراده ديال الواحد الا بغى هادشي. قال لي الوليد هادشي ماشي مهم، المهم هو نتوما دابا وليتو رجال وكتعرفوا شنو كديروا. دابا انا المهمه ديالي كأب سالات. قلت ليه وجا الدور ديالنا حنا كأبناء. المهم قلت ليه وما قلتيش ليا فينا بلاصه كيكونوا هادوك الكلاب؟ قال لي واحد اليخت ولا واحد العماره كبيره ديالهم، واليوم السبت غدا الحد غادي يديروا حفله كبيره في واحد الباطو كبير على حسب الذاكره ديالي. قلت ليه ايوا راه ضروري تكون الحراسه مشدده. قال لي داكشي هاني يا ويلي. قال لي صافي يا ولدي سير تنعس وارتاح ليك حتى الغدا ونتجمعوا هنا عند المغرب باش نمشيو بالليل. صافي مشيت نعست، لقيت ماركو معانق هو وعشيرته عايشين السعاده. نارجيس ناعسه وسخونه بزاف بس ونعست. صافي جا الصباح، فقنا انا ونارجيس وماركو وعشيرته السربايه مع الخمسه في نفس التوقيت. سبحان الله. فاقت نارجيس وبدينا في الضحك ديال دغدغني وندغدغها والرومانسيه راكم عارفين. المهم حتى ماركو وعشيرته لبسنا حوايجنا وحتى انا كذلك، مشينا للحمام ودوشنا وغسلنا سنان ديالنا وخليت ماركو هو وعشيرته وخرجنا. مشينا ديريكت لقينا كل واحد فين جالس وقالوا لينا صباح الخير العرسان. حشمات نارجيس قلنا لهم صباح النور. جلسنا وكنهضروا على الخطه بما جا ماركو. اذا صافي تجمع كاع الطاقم. المهم جلس الوليد وحنا واقفين، دارنا على الطبله وقال لنا الوليد المكان هو الباطو، غادي يديروا فيه واحد الاحتفال وغادي يكون فيه الرئيس ديال عصابه دليتشرز. المهم الخطه ديالنا هي انا غنكون سرباي ونشوف الوضع اللي غيكون تماك، وماركو غادي يدير راسو طباخ ويمشي يدير السم في الحلوى اللي غادي ياكلو، حيت قال لي الوليد يقد يكون عيد ميلاد ولا شي حاجه بحال هكا. خويا ليفاي غيزرع قنبله في الجنب اليمين ديال الباطو، وخويا الكبير غيشد سنايبر فوق واحد الدار حدا المرسى، حيت الباطو ما غاديش يكون وسط الماء، غيكون في المرسى. والوليد غيدخل الباطو باش يقتل الرئيس بيديه باش يتعتبر باللي انتقم لعائلة مراتو اللي عزيزة عليه، ونارجيس الحارسة ديالتو. المهم تعاونوا وصافي، ولكن غيدخلوا هما بحال الضياف. المهم خطة هي هادي. المهم كلينا وشبعنا، عاودنا درسنا الخطة بما وصلت 10، والوقت اللي خاصنا نوصلو تماك هو 12 قلتولوت، حيت ديك الوقت اللي غادي يدخلوا الخدامة هو الاول الباطو عاد الضياف ديال الرئيس ديالهم. قلت لي الوليد انا ضروري الماتريال. قال لي غاصبر مالك زربان انت ما فيك الصبر بحال ماماك. قال لي تبعوني، ومشينا للبيرو ديالو. مشى لواحد طوف معلقه في الحيط، قلبها وكليك على شي لعيبه وتحل الباب والضواو مضوين في الجناب. قال لينا دخلوا لديك البيت. قلت لي ولكن راه خاويه. دخلنا صراحه ديك البيت كبيره بزاف، وكليك على واحد اللعيبه في واحد الطوف معلقه في الحيط.